الليل انا غادي نمشي نعاودي واحد الخبيرة. السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ كي دايرات؟ كنتمنى تكونوا بخير وتكونوا لاباس عليكم. مرحبا بكم عندي في القناة ومرحبا بكم كذلك في فيديو جديد. لقيت من البنات يلاه دوشت ودايره هاد الضفايره، شوفوا كيفاش وليت رمانه. فين هو سحت الليل؟ سحت الليل انا غادي نمشي نعاودي واحد الخبيرة. المهم ضحكه معكم. اليوم البنات غادي نبارطاجي معكم روتين صيفي بامتياز. فكما كتعرفوا بان صافي دخل الصيف، او خاصنا عناية خاصة للبشره ديالنا. وكما كتعرفوا البنات انا ما بقى ليا والو غنكمل 36 سنة. انت غادي غنكملها le 29، يعني ما بقى والو 29. يعني دابا انا وليت واحد الانسان اللي كنطل على القنطرة ديال 40. alors البنات اللي كيتفرجوا فيا دابا تحية لكم اللي بحالي تحية لكم. والبنات اللي عندهم l'anniversaire نهار 29 شهر 6 نقول لهم عيد ميلاد سعيد. فكما قلت لكم البنات انا كنحاول ما امكن نتهلا في البشرة ديالي le maximum، والحمد لله الحمد لله الحمد لله ما عنديش البنات تجاعيد على البشرة ديالي، وانا هكا وانتي كتشوفيني هكا. ها انتم البنات الجبهة ديالي، عينيا، كلشي، بحكم انني كنبارطاجي معكم والله البنات les routines من القلب ديالي. وعاد داكشي البنات اللي كنديرو في الخفاء راه بوحديتو ما كنبارطاجيش، لحقاش déjà كنكون بارطاجيه معاك. علاش غادي نعاودو عاوتاني من A à Z بحال كنعاودو الفيديوهات A à Z؟ لحقاش كاين شي بنات اللي الله يستر عندي في القناة هنايا اللي كيشوفوك درتي مثلا بارطاجيت واحد المنتج عاود استعملته مثلا في الروتين الماجي، وانت يا عيقتي انت نفس المنتج نفس كذا، هذاك المنتج وليك واحد المشكل. Alors c'est pour ça البنات كنحاول ما كنبغي نوع لكم الفيديوهات ديالي، كنبغي ندير لكم منتجات جداد باش تستافدوا معايا، حيت ماشي كلشي فقد المستطاع ديالو. بالنسبة للروتين اللي غادي نبارطاجي معكم اليوم البنات راه ماشي روتين صيفي، باش نحافظوا كذلك على النظافة الشخصية ديالنا. اول شيء غادي نبدا لكم اللي هو بالشعر. كما كتشوفوا راني ضفرته، ولكن قبل ما نضفرو راني استعملت ليه البارفان ديال انا الابيض. هذه البنات خاصة بالشعر، الا انها كتبقى فقط 3 ساعات هي بخير الريحة ديالها كتولي منعدمة. من بعد غادي نستعمل السيروم ديال الشعر. السيروم استعملوا اللي بغيتو واللي حبيتو، انتم حرين في الاختيار باش الزغبه تبقى مرنه وتبقى رطيطبه. من بعد غادي ندوز البشرة ديالي وغادي نحيد البنات les points blancs كذلك les points noirs. صراحة انا زيد البنات نحيدهم بال pinceau، ولكن للاسف البنات ال pinceau ما لقيتوش، وواحد لقيتو ولد خويا مع في واحد الثقبه كتكون اللور شادو داير فيه المخيط تيسحبوا برا ما طاحش لكم على البال. غادي نستعملهم البنات، غادي نخليهم تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. من بعد غادي ندوز لفمي. bien sûr البنات خاصني نهيدراتيه كما قلت لكم، هذا روتين صيفي بامتياز. غادي نستعمل البنات هادو كان déjà صيفطاتهم ليا اختي، كل باكية كيجيو فيها 5 كتستعمليهم، هما كيهيدراتيو زوينين زوينين، غير هما دغيا كيساليو، خاصك كل مرة باكية. ايوا يا لالا. من بعد غادي ندوزو باش نوريكم النتيجة من بعد ما حيدتهم. صراحة كيحيدوا، ولكن les points blancs ماشي بحال pinceau، pinceau كيبرد ليا القلب. كنصيحه لكم البنات ضروري ما تشربوا 5 يترو ديال الماء. انا البنات مفرقاها في هاد الربع ديال الماء، كتجيني ساهله. كندير تحدي مع راسي، كنقول كل ربع ساعة غادي نشرب قريعه. من بعد غادي ندوز البنات البشرة ديالي. كما كتعرفوا عندي بزاف ديال الماسكات اللي موجودين البنات، ها ديال ال fraise، ها ديال gel aloe vera، الماسكات اللي تيكونوا كريميين عندي بزاف البنات، وعندي ماسكات اللي خطيرة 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 بزاف، كتحمق كتهبل. راه شي البنات la réaction ديالي. غير هو البنات انا ما غاديش نستعملهم معكم، لحقاش بزاف الناس ما عندهمش امكانيات باش ياخذوا هاد les masques. هاد les masques البنات راه القليل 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 فيهم راه كتلقاو ب 30 حتى ل 35 درهم دو استعمال واحد. Alors انا البنات غنحاول ما امكن انني نتفادى هاد الماسكات اللي واجدين، وغادي نستعمل معكم ماسك اخطر من الخطير. راك عارفين البنات كنبارطاجي معكم الماسكات الفريح، لا قلت لك هذا كيرطب. كيرطب كيرطب، الا قلت لك راه كيبيض راه كيبيض. اول حاجة غنحتاجو اللي هو gel aloe vera. هذا البنات كنت خديته من ميفيك، و gel aloe vera هو المساند الرسمي ديالي لفصل الصيف باش نكونوا واضحين. من بعد غادي ناخذ la poudre ديال النيله الزرقاء، النيله الزرقاء bien sûr الحرة الطبيعيه، ماشي البنات المزورة اللي كتغسليها ويديك تيبقاو زرقين، ما عندكم ما ديروا بها. alors البنات غناخذ شوية ديال gel aloe vera مع شوية ديال la poudre البنات ديال النيله الزرقاء، غادي نخلطهم مزيان وغادي نضيفهم على البشرة ديالي. فكما كتعرفوا بان النيله الزرقاء كتبيض وكترطب البشره، و gel aloe vera خلاص البنات لان المكونات ديالو كلها يعني 90% كله ما كيرطب كيرطب وكيغذي، كيعطي واحد المرونة زوينة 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 للبشره. من بعد غادي نستعمل البنات les masques plastiques اللي déjà كنت استعملتهم معكم. هادو البنات راه كيحافظوا على المرونة والرطوبة ديال البشره. غادي نخليه تقريبا البنات ثلث ساعة. وفي هاد الاثناء البنات كما كتعرفوا انا ما عزيزش عليا تضييع الوقت، الماسك في الوجه والرجلين خاصني نتهلا فيهم. غادي ناخذ البنات هاد التقاشر ديال السيليكون اللي كنت déjà بارطاجيتهم معكم، كنت خديتهم تقريبا واحد 35 درهم على او كنظن 40 درهم، ولكن après لقيتهم البنات 260. هنا البنات ما غنستعمل لا كريم لا والو، انا محتاجه زيت الكوكو. على زيت الكوكو هو ال number 1 عندي البنات في الترطيب، اللي كنستعملو بزاف الماسكات، لا ديال البشرة ديال الجسم ديالي، لا ديال رجليا، لا يديا. مباشرة غنستعمل البنات رجليا، غنفرك رجليا مزيان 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 البنات، غادي نغرغلهم بزيت الكوكو. بالنسبة للبنات اللي عندهم جفاف في رجليهم، ولا كنتو يا البنات غتلبسوا شي صنيديله من بعد، ديروا البنات هاد القضية خليوها ساعة في رجليكم وردوا عليا الخبر. فبالنسبه للبنات هاد التقيشرات راني غادي نلبسهم البنات ديال السيليكون، ومن بعد غادي نلبس فوق منهم تقيشرات اللي هما كحلين. علاش؟ لحقاش ملي كديروا شي حاجة اللي كتكون هكا مزيته كيبقاو يلعبوا لكم في رجليكم. alors باش نثبت رجليا غادي نستعمل تقشرات. من بعد البنات انا حيدت الماسك، غادي تشوفوا النتيجة اكثر من رائعة. البشرة يا البنات كتبقى مدمعه مدمعه. وغندير لكم البنات واحد التجربة، غادي نرمي عليا شوية الماء على وجهي باش تشوفوا البنات الدميعات اللي هابطين. une fois تشوفوا الدميعات هابطين عرفوا بان البشرة صافي ولات رطيطبه مرنه، ما محتاجاش انك تستعملي من موراها حتى شي كريم. انا بعدا حبيت البنات، كنموت على البشرة ديالي ملي كنلقى النتيجة اللي بغيت. وهذا راه ماسك ديال الدرويشات وكنهديه لكم من القلب الخالص ديالي. جربوه البنات وردوا عليا الخبر. من بعد البنات ما غاديش ننسى سنيناتي. كما كتعرفوا البنات السنان كما كنقولوا هي ما عرفتش بغا نقول لكم، ما هي ال profil ديال البشرة. الواحد une fois كيبقى يهضر معاك شنو تيشوف عينيك سنانك. بغيت نقول لكم بانني كنغسل مؤخرا بهاد dentifrice ديال Optic White. المهم حاليا البنات راه هو قيد التجريب، mais vraiment عجبني شي شوية ما نكذبوش على الله. وطبعا غادي نستعمل العشق ديالي اللي هما les bandes البنات ديال كريست المبيضين. هادو راه البنات راه تيكونوا عده، تيكونوا فيهم بزاف، كيتستعملوا فقط لمدة 5 ايام، 5 ايام تابعه، اولا تقدري تستعملي نهار او نهار لا الا كانوا سنانك حساسين. كيبيضوا سنينات. وعن تجربه ديالي انا شخصية، حيت كنت déjà كنت دويت لكم عليهم ودرت لكم تجربه عليهم، vraiment زوينين بزاف. كما شفتوا البنات كنحاول ما امكن ندخل داك ال produit ما بين الفرقات ديال السنان، لحقاش تما فين كنعانيو من الصفوريه البنات ديال الاتاي والقهوة مريقه وزيد وزيد. وغادي نخليهم 45 دقيقة. غادي ندوز للبشره ديالي، وكما كتعرفوني انا من عشاق les vitamines. déjà البنات عندي les capsules ديال vitamine C، هادو البنات ديال ميركادونا خطارين خطارين البنات اللي في اسبانيا، خذوهم راهم كيحمقوا. بالنسبة للبنات اللي عندهم les cicatrices في البشرة ديالهم. كذلك عندي les vitamines C بقات فيها وحده، ولكن اختي راه مصيفطه ليا واحد الكوليه اللي فيها البنات les vitamines. aussi عندي البنات سيروم ديال vitamine E. ودابا البنات ما غاديش نستعمل هادو، غنستعمل البنات نستعمل معكم les capsules ديال ال hyaluronique، l'acide hyaluronique. غزالين البنات، راه ما يمكنش، راه كنت جربتهم معاكم. هادو البنات هما اللي كنت خديت من تيمو. لقيت بزاف التعاليق ديال عليهم بانهم خطارين وزوينين، والناس كيشكروهم، وكانت من ضمنهم واحد المغربية اللي شاكراهم وقالت غير خذوهم. غادي نستعمل البنات كابسول وحده، تقريبا راه فيها 50، كتجي فيها 50 كابسول. غادي نستعملوها، غنستعملها. وضروري البنات ما غنستعمل البنات. الكؤوس البنات ديال نتوما، كاين كؤوس ديال الحجامه، كاين كؤوس ديال البشرة اللي كيجروا البشره. فبالنسبه للبنات، هاد الكبسولات البنات ديال الهيالورونيك فما كيعطيو اشراقه للبشره، كيجدوا الخلايا، كيعمروا الفراغات البنات ديال التجاعيد، و en même temps كيرطبوا. وهادو راه تقدروا تستعملوهم بالنهار وكذلك بالليل، يعني واخا تخرجوا بهم ما كتعرضيش لفحات ديال الشمس او وجهك تيزرق ولا، فقط خاصك تكوني مستعملة من وراهم crème solaire. فكما قلت لكم، غادي نجبد البشرة ديالي مزيان البنات بالكؤوس ديال التجاعيد. فبالنسبه لهاد الكؤوس البنات، راه عندي الصغير وعندي الكبير كما وريتكم قبل. فبالنسبه للكبير، كل جهة كنخدم 10 ديال الجرات، يعني بحال دابا الحنك اليمين 10، الحنك اليسار 10، الجبهة كندير ليها 20، الذقن كندير ليه 10. بالنسبة للعينين البنات، 10 10 10 في اليمين و10 في اليسار البنات، باش كنحاول ما امكن نعبي دوك الفراغات البنات ديال التجاعيد، ونحاول ما امكن نجر دوك التجاعيد اللي كتكون رفيعة اولا كتكون رقيقه. وهادو من ضمن الروتين اللي دائما البنات كن insister عليه. alors البنات اللي متبعين هذا الروتين، وحيت كنت déjà partagé تو معكم، راه غادي يشكروني وغادي يعرفوني اش كنقول لهم. وطبعا غادي نستعمل معكم jade roller. هادو البنات كنت خديتهم من site AliExpress، ça fait longtemps. عرفتي البنات، باقي ليا يعني مزويناتهم كيحمقوا. خديت جوجات، وحده البنات رطيطبه كتكون فيها الصغيرة والكبيره، يعني تحت العينين وكذلك في البشرة الوجه، ووحده البنات بحال مشوكه شي شويه. هذيك المشوكه البنات كتحفز نسبه الدورة الدموية في البشره، تديها وتجيبيها كتحسي بان البشرة ديالك بدات كتسخن. alors c'est pour ça البنات استعملوهم. alors البنات، غنحاول ما امكن ديك الزويته ديال هايرولونيك تزيد تغلغل ليا في البشره. من بعد بغيت نقول لكم بانني كنستعمل كروتين ليلي، راه كنستعمل زيوت اللي هي طبيعيه. عندي البنات زيت اللوز الحلو، وعندي البنات زيت ديال التين الشوكي، كنستعملهم مع الكؤوس البنات ديال شد البشره. هذا هو الروتين ديالي. من بعد البنات غادي نستعمل الكريمة ديال vitamine C. هذا البنات 50 plus SPF، كاين في ميركادونا، كاين في اسبانيا. زويونه البنات، كي couvrir من اشعه الشمس. وبالخصوص البنات، انا كنستعمل معكم الروتين و12، يعني 12 الشمس راها حاميه. وطبعا من ضمن النظافة الشخصية ديالي اللي هي ال déodorant. Déodorant البنات، كما كتعرفوا بان انا كنبغي نستعمل البنات هاد ال déodorant اللي كتكون خالية من الامونياك، كذلك من الشبه، وكذلك من المواد اللي هي كيماويه. كنستعمل البنات هادو ديال اوداغيم. déjà البنات واحدة راه partagé تها معكم، راها سالات، وهذه البنات راها الثانيه. صراحة زوينة زوينة بزاف، كتخلي الريحة زوينه، en même temps انها ما كتخليكش دغيا بيطان كينديو. alors البنات اللي déjà مستعملين هاد déodorant ديال اوداغيم اللي هي naturel، هما اللي غادي يعرفوني علاش كنهضر. وهذه البنات راها page كاينه في انستغرام، الا بغيتو demander يو من عندها، vraiment عندها les produits زوين، لا ديال الشعر. déjà البنات عندي démaquillant ديالهم، عندي البنات ديال الشعر ديالهم، عندي الزويته، عندي كذلك بناتي déodorant، يعني كل مرة كناخذ شوية من عندهم. وبغيت نقول لكم البنات، راه عندي واحد الحبيبه. alors غادي نستعمل البنات هادو les boutons اللي كنت déjà خديتهم من تيمو، اول استعمال ليهم. غنستعملها البنات لهذيك النقيطه البنات قبل ما تولي ليا مقيحه. وهنا جا باش نحيد البنات دوك les plastiques او دوك les bandes كما كتشوفوا، وكتبقى واحد المادة لاصقه فيهم. alors c'est pour ça البنات غنحاول ما امكن نغسل سنيناتي. صراحة النتيجة زوينة زوينة بزاف، وبالخصوص الا تبعتو 5 ايام تابعه. انا البنات راه une fois كنكمل غير 3 ايام سناني تيوليو كيشعلوا البنات بالبياض، عن تجربه والله. الا كانوا فيكم يعني صفوريه بزاف. هنا بغيت نقول لكم بان كاينه واحد القضية اللي زوينه، اللي هما البنات هاد les papiers اللي كيكونوا poudrés. هاد les papiers poudrés البنات راهم موجودين وقيلا je crois في فلورمار، كذلك البنات في سيفورا. تقدروا تاخذوهم كذلك بعد موين الماكياج. هادو مهمين علاش؟ البنات اللي كيعرقوا في فصل الصيف، مثلا كديري ماكياج شوية كتعرقي مثلا من الجبهة ديالك اولا من نيفك. انا البنات من نيفي. هادو البنات راه déjà تيكون فيهم بحال واحد la poudre بيضاء، une fois كتستعملوهم كينشف لكم البلاصة اللي فيها البنات زيوت على البشرة بلا ما تمسح لك المكياج. زوينين بزاف، وكنتمنى اي بنت يكونوا عندها. هادو تقريبا تدخلوا من ضمن الاولويات ديال المنتجات ديال فصل الصيف. كيما شفتوا، راه درت لكم تجربه على شفايفي باش تشوفوا البنات كيفاش كيبقاو مطراسي دوك الزيوت، يعني بدوك ال papiers. البنات وصلنا لنهاية ديال la vidéo. صراحة كنتمنى يعجبكم ويكون نال الاعجاب ديالكم la routine، ونتلاقاو في الفيديو الماجي.